السلام عليكم حباباتي الغاليات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ نتمنى يا ربي باش تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيده. يوم جديد وفيديو جديد، نتمنى باش تكونوا في سلامه جميعا، حنا وانتم وجميع المسلمين. ايوا يا اختي، كاين شي عواشر، كاين شي تخمال، كاين شي حكه المواعن. ايوا العيد قرب ان شاء الله. ايوا خلا الله يرزقنا الصحة والسلامه. عيد غادي وعيد جاي، الله يرزقنا الصحة والسلامة وطولة العمر. ايوا وجدتوا شي حاجه؟ الحمد لله، حنا المغاربة معروفين، الا ما خملنا وحكينا المواعن وسيقنا وفرشنا وهزينا وحطينا في السدادر ما كنكونوا على خاطرنا. ايوا الله يرزقنا غير العوين وصافي. ايوا اش غادي نقول لكم قبل ما نبدا هذا الفيديو؟ بحال العادة راكم عارفين، صلوا على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. واللي اول مرة غادي يشوف هذه القناة كنقول لكم مرحبا بكم والف مرحبا. قناتي قناة متنوعه، غتوجدوا فيها ان شاء الله كاع داكشي اللي غادي يعجبكم وغادي يرضيكم. ونبداو على بركة الله. اول حاجة فاش فقت بديت بالصاله. الصاله ديالتي البنات بحال اللي كتشوفوا، ديما عندي هاد الصاله مقره، زعما كاين غير الضياف والحباب اللي بحال وجهكم نتوما مالي الخير. عرفتي وقت ما كندخل نلقى الغبابر يا البنات، الغبابر الغبابر، ما عرفتش الغبرة منين جات، من الشراجم. ولكن حيت غتقولوا لي عندك الشراجم، اي كاين الشراجم، ولكن ما كنحلمش دائما، فهمتوا البنات؟ بغيت نقول لكم زعما ما كنحلمش دائما، غير مرة مرة هكا في الصباح ملي كنفيق كنصلي الفجر، كتبقى الله يتقبل لينا وليكم وجميع المسلمين، كنبدا نحل داك الشراجم ملي كتكون ديك الشميشه يلاه غادي تطلع بحال هكا، كنفس الدار بحال هكايا وكنخلي ديك الهواء يدخل شوية وكنعاود نسدها. ايوا غير كندوز هكا واحد النهار ولا يومين كندخل كنلقى هكا، كنبدا نفضح فيها، كنلقى الغبرة، كنلقى الصورة عاوتاني هكا فيه الغبابر. واش كاع الناس هكايا ولا غير انا وقع حيت في هذا ال secteur هكايا؟ ما عرفتش البنات، تردوا عليا. المهم نط على نفتها كاملة وجبتها، عاود قديتها، دوزت عليها هكا شطيطيبه، شطيطيبه هكا عادية، ولا دوزي عليها هكا، دوزت عليها هنايا aspirateur ماشي شطابه. ملي كتكون هكا شطابه كتزيد عاود تعاون في الغبابر. اشنو درت؟ دوزت عليها aspirateur صافي، ودزت باش نمسح الغبرة من فوق السور. عرفتي ديك واحد les lingettes شريتو البنات، ماشي lingettes هكا العادي ديال les bébés ولا لا، واحد les lingettes عرفتي غزاله البنات، انا عطا ليا مول الهري، عرفتي فنيون، عجبني واحد الرويحه يا البنات، واحد المنظر فيه غزال. ها هو انا غنشاركو معكم النسمه ديال العود، عرفتوا النسمه ديال العود. انا ماشي زعما انا حيت اول مرة، ما الا كنتو نتوما شريتو ما نعرف. المهم اول مرة انا باش شريتو قلت والله تنشاركو مع المتابعين ديالي باش ياخذوه. كتمسحي فوق السور وتمسحي دوك السوارت ديال الضو، ولا تمسحي مثلا اي بلاصة عندك هكايا تمسحي فيها داك les lingettes، عرفتي كتبقى واحد النسيمه ديال العود خفيف وزوينه. انا بعدا عجبني هذا. الا نتوما كتستعملوا شي ماركة اخرى يمكن لكم تشاركوها معايا، انا كنشارك معكم حتى نتوما شاركوا معايا باش نشوف شي حاجة عاوتاني اللي كانت احسن ولا احسن من هذا، ممكن نجربوا مع بعضياتنا. المهم انا هذا اللي شريته وعجبني، انا شاركته معكم باش نتوما تاخذوه وتاخذوا عليه فكرة ويكون عندكم في داركم. حتى ما عندكمش داك المعطر، بعض المرات ما كيكونش داك المعطر هكايا في الدار، داك الرشاش عرفتو داك المعطر الجو ما كيكونش، غير هذا اللي دوزتي به كتبقى ديك النسيمه زوينة. والله العظيم الا كنضرب بحال هكا واحد النسيمه البنات لي ماما على رويحه زوينة، وبحال هكا الطبلة هكايا كدوزي على الطبلة مثلا حتى هي اي بلاصة بغيت تمسحي بها تمسحي داك les lingettes كتبقى الرويحه زوينة. ايوا هي داك البنات كملت هكا الشغل ديالي مع عرفتوا اليوم الجمعة، كملت ودخلت على الكوزينة وجبت البرمة ودرت الكسكسو ديالي نصبتو بحال العادة بحال المغاربة كاملين. الخضيره ديالتي تقدينا بالليل، جبنا الخضيره بالليل تقدينا، هي من الاحسن كتقدي بالليل والله العظيم الا كتصبحي مرتاحة البنات. والله ملي كتفيقي في الصباح ما تبقايش دوري عاد تخرجي تقداي وعاد خاصني هادي خاصني ما هادي. ملي كتصبح عندك الخضيره في الدار كيجيك كسكسو ساهل، الطعام كيجيك ساهل. صافي هي هذيك البنات نصبتو، درت ديك اللحيمه، درت على البصيله ومطيشه راكم عارفين، شحرت هكا بالعطريات شوية ديال البزار سكينجبير الخرقوم، صافي حتى تقلى داك اللحم، صافي مرقت عليه خديتو حتى بدا كيدخل معاه الطياب، لان الراس كيشد شوية الطياب. وشحال ما نقصتي ومهلتي على البوطه وخليتي على اتساع كيطيب دغيا. صافي هي هذيك البنات غير بدا كيدخلوا الطياب، لحت عليه الحمص وزدت عليه الخضيره اللفت وخيزو والقرعه خليتها حتى للتالي ما لحتاش ديك الساعة. صافي حتى هي بدا كيدات الفوره الاولى وعاوتاني زدت الفوره الثانية، عاد لحت القرعة الخضراء والقرعه الحمراء. وبحال شفتوا راه درت غير القرعة وهذا غير شوية شويه. الدراري عندي راه ما تايكلوش لي الخضره، ما عرفتش علاش الدراري عندي ما كيبغوش ياكلوا الخضرة ابدا، خيزو ياكلوه غير كان عصير. ما عرفتش البنات والله، غير كان هكا عصير، الا كان هكا في الطويجنات ما يبغيوش يبقاو. تشوفي واحد كيدفعوا لواحد، تنقول لهم راه ديك الخضرة ما بغيتوهاش اروى الله شي كيدفعوا لشي. صافي هي هذيك البنات كياكلوا الحمص، ايه تياكل الحمص هكا. صافي هي هذيك البنات، كملت هكا التسقيه ديال القصريه ديالتي. وجمعه مباركة بالصحة عليكم وبالسلامه يا ربي. عيد المسلمين هو نهار الجمعه، الله القسم ضروري حنايا عندنا من ديك البخور، وضروري عندنا من ديك النظافة وكسكسو بحق عاوتاني كسكسو الا بقيت الا كنكونوا مساليين، حيت كاين دابا اللي كتكون خدامه الله يكون في العوان، ولا كتكون هذا ما كتقدرش دير الكسكسو ديالها، كتخلي حتى الاغلبية كيخليو نهار السبت ولا الحد الوقيته اللي تيكونوا مسالين عاد كيديروه. ايوا البنات غير تغديت صافي وانا نخرج انا للدار، مشينا نتقداو العطريه، حيت هاد الوقيته هادي كيكون شوية منفس العطار، كيكون العطار ولا الهري هذا عندنا حنايا عنده كلشي ما شاء الله، كيف ما بغيتو تحسبوه عطار ولا تحسبوه هري، كلشي ما شاء الله عنده. دخلنا تقدينا، ديك الوقيته كتكون الدنيا شوية منفسه هكايا، كنلقاوش النوبة. الا مشينا هكايا مثلا مع ديك 11 ولا 12 ما كنلقاوش النوبة عنده، فهمتوا؟ هذيك الوقيته طحنت على خاطري وتقديت على خاطري داكشي كاع اللي خصني ودغيا سرباني صافي ورجعت بحالاتي. خديت البزار ها هو بحال شفتو، خديت الخرقوم، القزبر يابس، السكينجبير، التحميره، هذا الخرقوم عرق كناخذو حتى هوايا، كان بكري كيجيبوه وكيقليوه في الزيت وعاد كيطحنوه. دابا كطحني مباشرة باش كيسهل عليهم الطحين، دابا تبارك الله الماكن موجودين. صافي طحنت تما كلشي. جبت الثومه هاي البنات حمراء غزاله، الثومه عنده جديدة خديتها عنده ما مسوسه ما والو. وخديت راس الحانوت راه هو بحال شفتو، والضامه ديال الزعفران، الزعفران شعره عندي واحد شوية، وعندي واحد شوية ديال الزعفران شعره الا بغيت نخدمو هكايا عندي شوية. هادشي علاش جبت انا الضامه ديال الزعفران. وخديت البرقوق، شوف على برقوق كي داير البنات، فن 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 غليظ تبارك الله، كل حبه يا حبه. خديت من عنده البرقوق حتى هوايا صافي. وخديت من عنده الكمون، الكمون البلدي، غير هو الكمون البلدي انا ما كنطحنوش تما البنات، كنجيبو حبوب، كنجيبو هكاك حبوب، كنجيبو عندي للدار وكنقي على خاطري صافي، وكندوزو في مولينيكس كنطحنو بلا ما كنعاود نرجع عنده صافي. ولكن ما يمكنش نطحنو عنده، كتعرفوا مع هو رقيق ماشي بحال القزبر حبوب وهذا والبزار دغيا كينقيهم وكيطحنو تما صافي. هي هذه البنات، ها هو هذا الكركاع نحتاجوه، وخديت شوية ديال اللوز حتى هوايا نحتاجو، ولكن هاد اللوز والكركاع كناكلوه ماشي ضروري زعما غير العيد كبير ناكلو، كنا باغي نحطو منه هكا شوية حبيبات، الا سالا نعاودو ناخذو ان شاء الله. ها هو خديت منه شوية ديال اللوز البلدي وشوية ديال الكركاع، وخديت حتى الزبيب، وخديت شوية ديال التمر ما صورتوش معكم، التمر حتى هو خديت منه لهاد العواشر والعيد. هاد الزبيب الاحمر هو اللي كيعجبني البنات في الطياب الصراحة، كيعجبني هاد الزبيب الاحمر، الزبيب الابيض ما كيعجبنيش، هاد الاحمر كيجي غزال صافي. هكا شوية ديال الزبدة نحتاجها هكايا مثلا بغيت ندهن بها المسمان او ندهن بها البطبوط، فهمتوا؟ هادشي باش خديت هاد الزبدة صافي. وخديت هنايا هاد سانيكروا وخديت اتشي، هاد سانيكروا البنات ريحته غزاله فنه، يلا خديتو ديما كناخذ انا غير الخزامه وداك الخضر ما عرفتو، داك الخضر ما عرفتوش ديك الريحة ديالته تا هو زوين. هادشي باش بغيت نبدل هاد المرة، وخديت ديال الحامض، وخديت هاد الميكه ديال la poubelle عزاكم الله هي كبيرة، خديت هاد الشكل هكا كبير، ما فوق كناخذ هذيك الصغيرة، خديت هذه كبيرة مزيانه هكا عملية. ايوا خديت الزويته راهي زيت عافية، وخديت هاد اتاي راه كبير البنات، هاد الاتاي هذا راه كبير، راه ما تشربوا فيه زوين، وحتى المذاق ديالو غزال، المذاق ما عرفتي وخوتي واش جاي من الصحراء ولا ما عرفت منين جاي، واحد البنه فيه غزال زوين زوين. هاد الاتاي البنات هما سكريني ولا ما عرفتوش ها هو خذوه. السكر خديت غير جوج باكيات، علاش؟ حيت باقي عندي، هيا عندي تقريبا حسبت هاد الكرطوشه لقيت فيها باقي فيها 4 صافي، خديت غير جوج بركة عليا. وخديت خنيشه ديال الطحين ديال الفورس كنحتاجو هكا في الدار، وخديت هكا الدقيق الكامل القمح هذا كنبغيه بزاف، كنستعملو هكا في الخبيز وفي المخيمرات وفي هذا صافي. نكمل معكم القضية البنات. المهم خديت هذاك الشيء كاع اللي خصني خديته واللي تفكرته. بغيت دابا نشارك معكم البنات. واحد البواطات يلاه ولاو جداد، واحد البواطات انا يلاه شريتهم عاد بانوا ليا. عرفتي البنات، والله القسم لا عمالين هاد les boîtes هادو، عرفتي ما كيخليوش l'espace في هذا، في congélateur ولا في الثلاجه. عرفتي زوينين، انا خديت منهم غير ثلاثة ولكن غادي نزيد منهم ان شاء الله. فنين فنين البنات، غندير فيهم اي حاجة غنشاركها معاكم، كيجيو حسن من دوك الميكاس ديال البلاستيك. المهم انا غنجربهم معاكم وغادي نوريهم لكم ان شاء الله. وحتى لهنا كيسالي الفيديو ديالي، كنتمنى باش يعجبكم وينال ارضاءكم، وشكرا لكم على المتابعة والى اللقاء.